طويل المفعول يوم بعد يوم، بيشتغل على الجهاز التنفسي، بيشتغل على الارنب اللي بياخد نفسه بصعوبه. بتبقى انت ماشي معاه كويس كده، والامور بتبقى كويسه معاه. ورحمه الله وبركاته. سبحانك اللهم ربي وبحمدك، سبحانك ربي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. احبائي الكرام، رب الارانب في كل مكان يا رب دايما من نجاح لنجاح وتبقوا في افضل حال ان شاء الله. اللايك بتاعك بيسعدنا جدا ان شاء الله. المشاركه في الفيديوهات، اما بتشارك الفيديوهات للناس تانية حاجه بتسعدنا جدا. انا شايف تفاعل على القناه، بشكركم جدا والله على التفاعل بتاعكم، وسعيد جدا ان الناس بدات تستجيب معانا ان شاء الله رب العالمين. النهارده هكلمك في فيديو مهم جدا. في ناس بتحتار قوي، في ناس بتتعب قوي عما توصل للي انا هقوله لك النهارده، وبالذات المربي اللي لسه بادئ. والحاله ديتي ساعات بتكتر معاه لما يكون عنده المكان ضيق، لما يكون عنده المكان برد، لما يكون عنده المكان حر. كل ده بيحصل له، في نفس الحاله دي بتحصل له. فالنهارده ان شاء الله جاي لك بالعلاج علشان الامور. انا مش جاي لك بالعلاج، انا مش دكتور، انا في الدكتور البيطري على راسي من فوق وهو اهل العلم، بس انا جربت حاجه فبقول لك انا جربت معاه 1 2 3 فنجحت معاه وبقت كويسه وتعالج. فعلشان كده بنقل لك اللي حصل علشان الدل على الخير كفاعل، وعلشان انت ما تحترش زي ما احنا احترنا عما وصلنا او وتتعب. وزي ما الناس مثلا تيجي تقعد تسال ده وتسال ده يديك معلومه ويرجع 10 ما يدوكش المعلومه والكلام ده. كل الكلام ده ملوش اي لازمه. انت اما يبقى فيك خير وتدل الناس على الخير ربنا بيكرمك والامور بتمشي معاك كويس. ان شاء الله. ده يعني انا بقول لك ده اوكسي تراسكلين 5%، ده اسمه اوكسي تراسكلين 5% اهو تمام. وده اسمه اوكسي فيت 20% طويل المفعول. انا بوريك الاثنين ليه؟ عشان اعرفك مش كل اوكسي هو اللي بيخلص الحاله دي. يعني مثلا ايه، حد يقول لك اديله اوكسي وما شرحلكش، فانت بتروح تلاقي عندك الاوكسي ال 5% بتديله ما بيروقش. بتروح تلاقي عندك كيس اوكسي فيت بودره بتحط ما بيروقش. فانت بتحتار وبتقول الاوكسي ما جابش نتيجه لانه ما كملكش المعلومه او ما فادكش. فانا النهارده هقول لك المعلومه كامله. الاوكسي تساله يعني ايه اوكسي. اما حد يجي يقول لك نوع علاج تقول له بيعمل ايه العلاج ده، اسمه ايه واسمه ايه بالكامل، والنوع ده شغال على ايه. انت علشان يبقى عارف، علشان تعرف انت رايح تعمل ايه. ما هو في اسامي كتير شبه بعض. تروح تسال الطبيب البيطري حد قال لي كذا، خد مني المعلومه وخد مني الفيديو وروح اسال الطبيب برضه. بس انا بقول لك انا جربت ده ومشى معايا وبقى كويس جدا. انا برضه طبيب او حد قال لي ان الاوكسي ده بيشتغل على التهاب الرحم، بيشتغل على تعفن القدم. الاوكسي ده بيشتغل، الاوكسي ده بقى بيشتغل على التنفسي. يعني ده بقى الاوكسيفيت ده بيشتغل على التنفس. لو في اي مشكله في التنفس الاوكسيفيت ده هو اللي بيحلها لك. طيب انا لما عرفت كده بدات لقيت عندي حاله او ارنب صغير بياخد نفسه بصعوبه، يعني عمال ياخد نفسه كده بيفتح بقه كده. الحاله دي عند ناس كتير ومش عارف هي ايه، واما بيجي يحقنها اي دواء عنده بيقوم الارنب يموت ويخسر الارنب. طيب يبقى انت علشان الحاله ديت لما تلاقي الارنب الصغير واقف او الارنب الكبير واقف وبياخد نفسه من بقه بصعوبه وخلاص قطع الاكل، انت حاول برضه يبقى عندك على طول فحص، على طول تخش مزرعتك تبص على الارانب، على طول تكشف تدور على الارانب، على طول برضو تقلب الارانب، على طول برضو هتبقى عينك زي ما احنا بنقول فيهم على طول تخلي بالك اول باول لغايه انت لو اكتشفت الحاله في الاول وعالجت تروق معاه. طب لو اكتشفت الحاله متاخر علاجها بيبقى صعب وفين وفين عما تروق معاك. يبقى رقم 1 ان انت تبقى مخلي بالك كويس وعندك نظره في المزرعه بتاعتك وعارف ومراقب الارانب ومخلي بالك كل يوم بتفحص ارانبك كل يوم مخلي بالك. طب لو لقيت ارنب زي ما قلت لحضرتك كده ام كبيره ذكر ارنب صغير بياخد نفسه من بقه بصعوبه، على طول بتجيب الاوكسيفيت اهو ده طويل المفعول.
بتجيب الاوكسي قدام حضرتك، ده اوكسي فيت، ده طويل المفعول. انا بوريك الازازه كمان علشان حضرتك تبقى عارف كل حاجه عنها. دي بتجيبها وتبدا تحقن منها حسب الارنب، يعني لو ام كبيره ممكن تحقن سنتي، لو ارنب صغير تحقن نص سنتي. ده بتحقن يوم بعد يوم، يعني انا ما حقنتوش ما جيتش قمت عاتله منه نص سنتي الصبح ونص سنتي اخر النهار زي ما بعمل من الاوكس ده، لا ده بيتحقن يوم بعد يوم، تقوم حقنه نص سنتي ومفوت يوم وتحقنه نص سنتي تاني. زي ما قلت لحضرتك لو لحقت الحاله بدري بتروق وتبقى كويسه جدا وبينجح معاك. يبقى ده بيشتغل على التنفسي، اي حاجه في الجهاز التنفسي في الغالب هتشتغل معاه بالاوكس ده. الارنب زي ما قلت لك اللي بياخد نفسه من بقه، لو ام كبيره بتدي لها سنتي، لو ارنب صغير بتدي له سنتي. بيتحقن فين؟ فوق الرقبه تحت الجلد، فوق الرقبه تحت الجلد. انا بص يعني ماشي معاك واحده واحده علشان زي ما انا عملت الامور بتبقى سالكه معاك ان شاء الله. يبقى دي المعلومه اللي انت خدتها مني النهارده، او ده اللي انا جربته وسلك معايا وبقى كويس معايا. الاوكسي ال 20% طويل المفعول، يوم بعد يوم، بيشتغل على الجهاز التنفسي، بيشتغل على الارنب اللي بياخد نفسه بصعوبه. بتبقى انت ماشي معاه كويس كده والامور بتبقى كويسه معاك وبيروق. بس اهم حاجه يبقى عندك نظره وتلمحه بسرعه وتشوفه بسرعه، علشان مش تسيبه يوم واتنين ياخد نفسه من بقه وبعدين ترجع تقول ما عليكش معايا. يبقى من اول ما تكتشف الحاله على طول تجري بالعلاج، تمام؟ علشان ان شاء الله ربنا يجعل البركه في مزرعتك والامور تبقى ماشيه معاك. لازم تبقى مخلي بالك وتفحص على طول ارانبك. ده النهارده المعلومه اللي في الفيديو. عايز اقول حاجه في الفيديو يا ريت الناس تركز معايا. انا شايف ان فيه حاجه غريبه جدا في الارانب اليومين دول، حاجه غريبه جدا قوي. يعني ايه هي؟ ان الناس تيجي تشتري ارنب من اي حد ذكر يقول لك 700 جنيه. ايه يا جدعان؟ ايه في ايه؟ انتوا مالكم في ايه؟ 700 ليه؟ خير، والذكر ده ب 700 جنيه ليه؟ ذكر عادي يعني، ارنب عادي. انا مش يعني يا جماعه انا مش رايح جايب ارنب فيه ميه ونور، انا مش رايح جايب ارنب اوتوماتيك بتكه كده بيشتغل معايا. تقول لي اصل العلف غالي، ماشي مهما كان العلف غالي، يعني العلف غالي تبيع الذكر. انت عايز تبيع الذكر ب 700 جنيه وعايز تبيع الذكر ب 600 جنيه؟ يعني الناس اللي جايه تبدا ديت انت ناوي تعقدها؟ يعني انت ليه يعني عشان كده يعني؟ طب يا سيدي خليك بتشتريه من بره والرينج مثلا 500 جنيه، اشتري من بره ب 500 بتبيعه ب 550 لو انت بتتاجر مثلا. ليل عليك ال 50 جنيه في الحته مثلا. يا جدعان بلاش الكلام ده، بلاش ان احنا يعني كل كلمه نقولها نقعد نغلي ونقول ده اصل العلف غالي، اصل بيتكلف الارنب، اصل العلف غالي. يا عم ماشي، ما احسب كده. انا عايز حد لما يسمع الفيديو يطلع يكلمني ويقول لي الارنب بيتكلف عندي كذا وكذا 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 وبقعد كذا فهو قيمته 700 جنيه. يقول لي ان هو بيتكلف 700 جنيه عليه، او بيتكلف 550 عليه، او بيتكلف 650 فهو بيبيعه ب 700 جنيه الذكر او النتايج. ليه الكلام ده يعني؟ عشان ايه؟ هو ماشي تيجي تكلمه ويقول لك اصل انت كيلو اللحم النهارده ب 110، ده انا لو بعته لحم. طب ما تبيعه لحم يا عم، ايه المشكله؟ هو انت لما تيجي حد بيجي يشتري منك الارنب او الام بيجي يشتريها لحم بيشتريها بتلاقي بنفس السعر؟ يعني انا مثلا ببيع الارنب لحمه اهوتي، الارنب لحم بيتباع مثلا الكيلو فيه ب 110، انا لما اجي اديك ام كبيره او ام شغاله الراجل بياخدها منك بنفس سعر اللحم ولا اقل؟ بياخدها منك اقل. لو كيلو ب 110 هو ممكن ياخدها ب 50 جنيه الكيلو، ممكن ياخده ب 60 جنيه الكيلو. ما تقوليش بقى انا اصل انا ببيع بياخده ب 70 جنيه الكيلو. ما بيقوليش بقى، ما تقوليش بقى اصل انا لو بعتها لحم. الكلمه ديت اللي عماله شغاله على بطال، عمال على بطال ديتي، اصل العلف غالي وانا واللحم غالي. يا عم اللحم غالي، بوس ايدك، اللحم بقى غلى، بوس ايدك وش وضهر ان العلف رفع واللحم رفع، فالامور ماشيه معاك، فالحمد لله. يبقى احنا ماشي نقول الحمد لله ان الامور ماشيه ماشي. لو في حصل لك ضروب، حصل لك كذا، ربنا يا رب ما يكتب على حد. بس احنا عايزين برضو يا جماعه الرحمه شويه بالناس. اللحم ده سوق، لان اللحم ده حاجه وسوق الامهات حاجه ثانيه، وسوق الذكوره حاجه ثانيه. ماشي يا سيدي، الام ب 500 جنيه ماشي اهلا وسهلا، انما حد يقول لي ام بربره لسه ما اتحطتش للذكر عمر 4 شهور ويقول لي 600 جنيه 4 شهور
وقول لي 600 جنيه ليه؟ عشان ايه؟ طب يعني يرضي مين؟ طب ليه كده؟ يعني انت بتغلي قوي ليه؟ عشان ما حدش يشتري ارانب؟ ما حدش يشتري منك؟ انت بتغلي قوي ارانب، هي بتتكلف عليك 4 شهور، بتتكلف عليك 600 جنيه ليه؟ عشان انت كل ما نتكلم مع حد او حد يطلب مننا انتيتين وبندور ما بنجيبش لاي حد. يعني احنا ما بنيجي حد يطلب مننا حاجه ما بنجيبش الا من مصدر كويس برضه، او مزرعه شغاله زينا، او حد شغال زينا بيحصن وماشي كويس علشان الامور تبقى كويسه. ما تجيش بقى تقول لي يعني ده الدكر ب 700 جنيه او ب 600 جنيه والبربر 4 شهور ب 600 جنيه، كده كتير على الناس. الرحمه شويه، الامور ماشيه معانا، نقول الحمد لله رب العالمين ان العلف بيغلى. والله العلف بيغلى وحاجه صعبه وماشي. انا والله عارف ان العلف بيتكلف، انا بعمل علف لنفسي بيتكلف عليا، لان انا ما ببخلش عليه بحاجه. لان العلف عشان يطلع ارنب كويس لازم العلف ما تبخلش عليه بحاجه، لازم علفك يبقى كويس، يبقى متزن، يبقى نظيف، كل حاجه. ما فيش عندنا خلاف في كده. بس ماشي، العلف اللحم سوقه يعني سوقه كويس اليومين دول، احنا لازم نعترف ان اللحم سوقه كويس مع العلف، الامور ماشيه شويه كده يعني حلوه، مش العلف غالي قوي واللحم، يعني الامور ماشيه مع بعض. اي حد في الارانب بيقول غير كده هو حر، بس انا بقول لله يعني الرحمه شويه يا جماعه. اللي بتبيعوا برابر وبتبيعوا امهات، الرحمه شويه. في عمرها 5 شهور، عشر 10 ايام ماشي، 550 جنيه ماشي، بتباع ب 500 ماشي، اهلا وسهلا. احسب يا سيدي تكلفتها وبيع فوق تكلفتها 50 جنيه. انما ما تقوليش ب 700، ما تقوليش الارقام ديتي. ده ارانب هجين مش ارانب بيور. انا يعني مش شايف حد يعني ما هوش ايه ده. الرحمه حلو، انما في ارنب ماشي جاي من بره ومتكلف وحاجه تانية وبيور وليه شغل تاني، اهلا وسهلا. ده اهلا وسهلا، ده بيور. واللي هيقول لك عليه اللي انت بتجيبه منه ده ما بيجيبش الا لون كذا وبيعمل كذا ومواصفاته كذا وبيعمل اللي هو بيقول عليه وبيور، ماشي اهلا وسهلا. انما الارانب العاديه اللي في السوق دي كلها الرحمه شويه بالناس، علشان الناس برضو تخش المجال. ما هو انت لو بتبيع ارانب ومحدش دخل المجال هتبيع لمين؟ ما هو انت لو بتبيع علف ومحدش دخل المجال هتبيع لمين؟ الرحمه بالناس شويه. يعني انا ما بقولش كده والله علشان ان انا زعلان من حد او ان انا، لا، انا بسمع الكلام من ناس بتشتري، ما بسمعش الكلام من ناس كتير. يعني ازاي؟ يعني انا اللي بيشتري هو اللي بيجي يشتكي، اللي بيشتري بيجي يقول لي كذا، يعني بيجي ياخد مثلا فبدله بسعر يقول لي لا ايه ده يا عم محمد، ده انا فلان قال لي كذا وفلان قال لي كذا ومش عارف ايه. انا ما بجيليش دعوه بحد، ما بقولش اسامي، ربنا يرزق الجميع، كل الناس على عيني وراسي، ما حدش يزعل مني. تحياتي للجميع، يا رب دايما تبقوا في افضل حال، دايما مشرفين ومنورين على قناه اخوكم محمد حسان. الفيديو ده جزئين، متفرجش على الجزء الثاني وتسيب الجزء الاولاني عشان المعلومه مهمه جدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.